ما عندناش كلام سياسي، حنا بغينا نتعاونوا معكم انه نخدموا البلاد. حنا بغينا غير الميزانية الا درناها تكون عندها مصداقيه، تكون عندها واحد المصداقية وما نكونوش تنفقوا. صافي، دابا راه الكلام مفهوم السي، راه قلنا لك بان سنة 2000 2013. اعطي السي 2 دقائق ديالو. راه كاين اكثر من 2 دقائق السيد المستشار، انت اكثر من انت التنظيم ديال راه سي راه 2 دقائق عطينا، انا راه عندي الكرون راه فيها 2 دقائق. القانون. اذا السيد المستشار، في سنة 2013 الى انتبهتي دخلت 485، وهذه غالبا هذه المداخيل تكون عبارة عن مسترجعات ديال الاجور ديال بعض الموظفين، هذا من ضمن à titre d'exemple. فيما يخص قلت النشاط التجاري، المحلات التجاريه، صراحة هناك بعض يعني المكترين ما ادوش داكشي بالذمه ديالهم، يعني باثر رجعي، بعض كاين اللي تتسالوا عام، كاين اللي تتسالوا 8 شهور. اذا قلت بان وضعت استراتيجية على اساس ان يتم استرجاع يعني دوك الاموال. السي محمد فخري، هضرتي على اللجان، انا قلت قانون. مادة 51، علاش؟ ما حنا الحمد لله يمكن المجلس الوحيد اللي اللجنه الماليه فيها جوج ديال العناصر من المعارضه وشاركوا في وحضرتي مارسي عليهم. في اعداد، اسمعني وما تهضرش. واخا، نعم. في اعداد الميزانيه، وحنا نؤمن وقلناها مرارا وتكرارا بالمشاركة ديال الجميع، واللجان غادي يشتغلوا، واللي بغى يشتغل يجي يشتغل، حنا مرحبا بالجميع. اذا نمر الى